أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. إن شاء الله. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم الله. إن شاء الله. يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. ما شاء الله. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. ما شاء الله. دعواهم فيها سبحان الله. سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. ما شاء الله. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. صدق الله.